السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم من جديد في قناة إيدي أم يوسف أو أفكار أم يوسف. إذا كما شفتوا حبيباتي، وصفتنا لنهار اليوم هي سلطة البيض. إذا نحتاج إلى البيض وهو المكون الرئيسي في هذه السلطة. لهنا البنات كذلك نحتاج إلى ال betterave أو الشمندر. هنا راح نقصه ونحطه في الماء، يعني حتى يطيب راح نستحفظ بهذاك الماء لأني نحتاجه في تلوين البيض. إذا البنات بعد ما طابوا هذاك البيضات راح نحطهم في إناء، وراح نحط فيهم هذاك الماء اللي راح نحط فيهم هذاك الماء تاع ال betterave، ونخليهم يعني لمدة ساعة أو حتى 20 دقيقة، لأنه راح يتلون معايا بسرعة. هنا البنات راح نجيب هذوك البيضات تاعي، راح نقصهم وراح نحاول أني نفرغ هذاك صفار البيض. كما شفتوا البنات لهنا راح نحطهم في الخلاط الكهربائي، راح نضيف لهم كذلك علبة من الطون. لهنا البنات كذلك راح نضيف المايونيز او فرماج تاع المثلثات، المهم الحاجة يعني الموجودة عندك. كذلك حطيت ملعقة او كذلك حطيت ملعقة كبيرة من ال crème fraîche، كما قلت لكم يعني تقدروا تستبدلوها بالمايونيز. لهنا حطيت شوية تاع المعدنوس، الملح والفلفل الاسود ورشه من الزعتر. هنا البنات راح نخلط جميع المكونات، راح نتحصل على هذه الخليط. راح نحط هذاك الخليط في ال poche à douille او في كيس الحلواني، وراح نفرغه في البيض. وهنا البنات بالنسبة للتزيين انا حطيت زيتون اسود، يعني بعض المكعبات من الفلفل، انتم تقدروا تزينوا كما حبيتوا.